ليك شوريا، عندي فكرة راح تنجح. عندي بدلتين كتير حلوين، انت بتلبس وحدة وانا بلبس الثانية، وبعدها بنعمل اللي بدك اياه. يلا نمشي. فيكي، بحياتك ما رح تصير إنسان مهم، ما بيطلع بعقلك إلا هي السخافات. اليوم بدنا نروح لهنيك. لا ونحن رافعين راسنا، لأنه الحب مانو جريمة. ماشي امشي يلا. عفوا. أصلية؟ يلا شيل ايدك ورجع لورا لشوف. عفوا، أنا بدي فوت لجوا، معلش تسمحوا لي؟ يا عيني شو قوي كتير. وانتو كمان؟ ماشي. شوريا ارجع فكر بالموضوع. انا قصدي انه بتمنى ما ناكل قتلة منهم. شوريا انت عملت عضلات بالنادي، اطلع عليهم كيف عم يتدربوا. اخي خلينا نروح، اسمع مني. بكفي. دقيقتين وبتصير الساعة 7. ما بدي أتأخر أبدا، أنا رايح. أخي انت رح تروح بالاول، يلا روح. أنا اليوم عرسي ورح فوت لجوا، إذا بتقدر وقفني. شكلها رح تعلق خناقة كبيرة. لا ليش هيك واقف وما عم يعمل شيء؟ امي، خالتي، ستي، جدي، عمي، ما هيك، مو هيك، تعا بسرعة. ليش ما عم يدافع عن حاله؟ لك شوريا. يعمل أي شيء، كيف واقف هيك؟ لك شو عم بيصير؟ شو صار لكم؟ ليش هيك عم تدافعوا عنه؟ حدا يتصل بالشرطة. طول بالك، لا كيف زدت على الأرض؟ ليش هيك عم يصير؟ ايه عن جد بس ليش هيك عم ما عم يضربوه؟ يقاوم أبدا. شو عم بيصير معه؟ ليش عم يخليهم يضربوه؟ لك لا لا كيف هيك صار؟ أنا لو أكيد كنت في شي مكانه يا مو أما طبيعي عم بهرب يصير. يا أما بهجم عليهم الثلاثة، بس إنه ما أعمل شيء ما بيصير. ليش هيك عم يعملوا فيه؟ وضعه كتير صعب. لك خلص حرام عليكم، خلص حاج تضربوه. بكفي حرام. يلا اضربوه، بلشوا اضربوه. لا يا شباب عشتوا. دعني قوم، ليش هيك عم تدافع عن حالك؟ مو طبيعي اللي عم تعملوه. لا شوف
بعد هيك. يا جماعة حدا يوقفهم. أنا كثير زعلان عليك. ما بصير هيك. وبعدين هو اللي حتى ترد عليهم؟ وقفي لا وقفي. مرت عمي بترجاكي خليهم يوقفوا ضرب. انا رح اقول له لشوريا انه يروح بترجاكي. روحي من هون، هو عم يدفع ثمن اللي عمله. شوريا تعي كيني مرت عمي. شوريا شي غريب كتير. بترجاكي هيك. زعلانة عليه. شوريا خذي لو سمحت ولاد الزوم ما رح نتخانق. هلا خلص رح يروح من هون. هذا عندنا بالمشكلة مشان مهل. شوريا قوم. خلص اتركوه. مو معقول شو بحجاج. اخي خلص اتركوه بكفي. وقفوا خلص. كانتا احكي معهم خليني يوقفوا. حاجته هيك. ليك كيف عم خلص بكفي. لو سمحت بكفي. لك يا اخي وقف خلص بكفي. خلص اتركوه بقى. بكون فهم خلص الدرس. حاجته. بكفي خلص اتركوه. بعد. ارجعوا لورا اتركوه. يلا فوتي لجوا. يلا مهك عم اقول لك فوتي. تعي يلا. الظاهر ما فهم الدرس بنوب. شوريا هيك امشي يلا. فرج على هالمسكين. شوريا على القليلة يضربهم ضربة واحدة. شوريا وقفي. شوريا بنتي وقفي. شوريا خلينا نفوت لجوا. شوريا شوريا خلص. شوريا رد علي. شوريا يلا مهيك. وانت اجيت لهون كرمالي بترجع. خلينا نفوت لجوا يلا. خلص يلا قاوم. انت ما فيك تستسلم هلا بهالبساطة. شوريا من هون بعدي عني. كانت ساعديها لمهيك. مهيك خلص. قوم بترجاك شوريا لا تستسلم. خلص اتركي. قوم بقى. خلاص
بكفي. ايوه هلا بلشت حكي صح. يلا شوريا يا بطل. ايوه ايه كمان اضربه. ممتاز. امشي. يلا بطل شوريا. ايه ممتاز. مسكينة مهك. زعلانة عليها. خود يلا البيس. أمانك. أنا هذا الشيء شايفته ايه شفت بصير هيصل كمان لأنه كنت زعلانة عليه، بس منيح إنه طلع قوي كثير. مو طبيعي كيف ضرب كثير قوي. عن جد بطل. بعد هالضرب اللي كانوا متوقعين انه رح يرجع يقوم. أخي أنت منيح؟ لا تخاف علي أبدا. أنا لساتني لهلأ بكامل قوتي. اللي ما عم بفهمه ليش ما ضربهم دغري. وانتو شو ناطرين لسه؟ يلا بلشوا ارقصوا. هي مراسم الزواج، لهيك أنا دعيتكن. يلا ارقصوا. يلا يلا نرقص. أنا بطلب من عائلة شارما إنه يطلعوا. مهيك بس شو عم يفكر يعمل هاد؟ ضربتوني بلا رحمة، على الأقل كونوا جزء من مراسم الزواج. عائلة شارما رجاء اطلعوا لبرا. مو معقول
يا بطل، شو بدك ترقص لحالك؟ मांगी दुआ एक तुझ तक जा पहुंची परवरदिगारा कैसी सुनी तूने मेरी खामोशी ओ परवरदिगारा ये फितूर मेरा लाया मुझको है तेरे करीब ये फितूर मेरा रहमत तेरी ये फितूर मेरा मैंने बदला रे मेरा ये फितूर मेरा चाहत तेरी ओ परवरदिगारा जा पहुंची परवरदिगारा दीवानगी की हद मैंने नोची ओ परवरदिगारा لا ليش وقفوا الموسيقى؟ خلونا مبسوطين. اكيد لوين راحوا؟ ليش بتضلوا عجبك الشغل؟ والله تعمل ماما هن هلا كانوا هون. طيب وين راحوا لكان؟ هاد رجال غريب بالنسبة إلها هلا. اسكتي بقى بلا ما يسمعونا، والا انا رح خاف، واذا خفت رح اغلط مثل المره الماضيه. شو رح تحكي؟ بعتت امي اساور وشال، هن للحنة، لازم تلبسيهم بكره، وفيني ساعدك تلبسيهم هلا. ما رح ألبسهم، أنا ما بدي ألبس أي شيء رح تهديني إياه. وأنت يبدو أنك ما رجعت لوعيك حتى بعد ما انضربت. اسمعيني، أنا ما رح روح قبل ما تلبسيهم، واعملي شو ما بدك. شو؟ الأعنت بيناتنا هو اللي رح يكون الآمر الناهي بالآخر، فهمتي؟ أي عناد؟ أنت عم تجبرني شوريا. إذا مفكرة إني عم أجبرك فبتكوني عم تظلميني. أول شي حاجة تظلميني، وبعدين فيكي تحكي معي وبتحبيني وما بتحكي. أنت ما عم تظلميني ما هيك؟ قولي. شوريا شوريا اتركني. شوريا شو عم تعمل؟ اترك لي ايدي. मैंने पूछा ये दिल से मैं क्यों हूँ जहाँ में, एक धड़कन बोली तेरे लिए। मैंने यादें तराश
شوريا أنت ما رح تتركني لحتى تبكيني؟ مهك، أنا دائما بدي خليكي عم تضحكي، بدي خليكي مبسوطة على طول، لأنه ما عم تساعديني، نحن عم نتعذب هلا. ليش؟ ليش عم تساوي هيك؟ أنا صرت شخص تاني تماماً ومثل ما أنتي بدك. أنتي ليش عم تكبتي مشاعرك؟ قولي. رجاءً مهك، اقبلي بحبي لإلك. رجاءً، بترجاكي قولي ما فيك تعيشي بدوني. كرمالي لا تبكي رجاء. وإذا ما عجبك هذا الشال زدتيه لبعيد. أمي قالت لي إنه أنت رح تحبيه، لهيك جبته من شانك. أنا ما بصدق هيك شغلات. مرت عمي، تمني لنا التوفيق. أنا شوي تانية رح صير صهرك، ما بدك تباركي لنا؟ ليش انت بالاصل مهتم فيني؟ أكيد ماما، أنت كيف ممكن تفكري بهالطريقة؟ لو كنت بهمك كنت فكرت مرتين قبل ما تعمل مشكلة. انت ما عندك فكرة شو عم بيصير فيني لما بشوفك موجوع. قلي شو عم بيصير شوريا؟ انت ليش عم تعمل مشاكل؟ مرة بتجي منصاب براسك ومرة بتجي متكسرة عظامك. كمان أنا بدي ترجعوا لبعض أنت ومهك، بس طبعاً مو بهي الطريقة شوريا، بتبين حبك. ما فهمت كيف بتتجرأ كانتا إنه تخلي هيك عالم سخيفة تضرب ابني. ماما بعد عني. ماما أنا آسف ماما، رجاءً لا تعصبي. بوعدك إني ما عاد رح خلي أي حدا يضربني مرة تانية. ايه هو ضربهم كلهم. أمي ماما ليش عم تبكي؟ أنا ما لعبت بنادي الرياضة بس لحتى أطلع حلو، لحتى أكون قوي وأحمي حالي. ماما حتى أقنع بنت مثل مهك أنا ما بدي بس قوة عقلية، كمان بدي قوة جسدية.
انت لازم تنبسطي لأنه رح تتحقق الأمنية اللي انت بتتمنيها. أنا رح أتزوج البنت اللي انت بتحبيها. أمي رجاء لا تبكي. ليكي مو وقت البكي هلأ، جهزي لي حالك لتكوني حلوة. أمي انت هلأ لازم تروحي لعندها وتعطيها الهدايا. ماشي، رح روح. من اليوم رح ينعرف الطريق من دلهي باسم شارع ميرا شارع. هي طريقتي لتكريم والدة مهك ولعوض عن أخطائي. أنا رح ضل حبك لآخر العمر، بوعدك لآخر نفس إني حبك مهك. بحبك مهك. بتقبلي تتزوجيني مرة تانية؟ إذا أنتوا اخترتوا شوريا رح تنسوني، وإذا أنتوا اخترتوني بداله رح تنسوا شوريا للأبد. नजरों के सामने कल होगा नहीं, तुझको देखे बिन मैं मर ना जाऊं कहीं। مهك انت إلي وما رح ارتاح قبل ما نتزوج. ना मनाओ कैसे तू बता, रुके ना रुके नैना। مهك بس 7 أيام وبعدها رح نكون مع بعض للأبد، سواء عجبك أو ما عجبك. مهك انت بتعرفي اني بحبك، حتى ما بتردد باني ضحي بحياتي كرمالي. وبتحبيني وما بتحكي شيء. انت ما عم تظلميني هيك مهك؟ أنا آسفة شوريا. أنا ما فيني أكون إلك مع إنه بدي، لأنه ما فيني أقنع عائلتي بهذا الشيء. أنا آسفة كتير شوريا. أنا آسفة لأنه أنت عم تتعذب كتير بسببي أنا. أنا آسفة شوريا، أنا آسفة. حرارتك مرتفعة، بس لا تناقشني بعد هلأ. بدك ترتاح كل اليوم وتحط كمادات على جبينك حتى تطيب. أمي أنا كتير منيح. إذا بدك ياني ضل هيك وأتحسن رجاء روحي على بيت مهك واعطيها هدايا العرس. أمي رجاء لا ترفضي وإلا ما رح ارتاح. بس شوريا بصراحة أنا بحياتي ما شفت حدا أعند منك.
خليني حط لك كمادات. رافي، جيفان، بتمنى ما تروحوا لأي مكان اليوم. مراسم الزواج انعملت امبارح ومراسم الحنة اليوم، وكتير ضروري تكونوا بالبيت. اسمعيني منيح. لهيك؟ أنا ما خبرتكم إنه رح تنعمل؟ تفضلي كارونا. ما هيك؟ اجيت لجيب لك هدايا العرس. اختي كارونا، إذا بتتذكري أنت اجيتي لهون من قبل كمان مع هدايا العرس بصفتك حماتها لمهك، بس يبدو إنك نسيتي شو صار بعدها. ولا أنت بدك مهك تعاني وتتعذب مرة تانية كمان؟ ولا بدك بس ترضي طلبات ابنك المدلل؟ اسمعيني، أنا ما بدي مهك تتزوج من ابنك شوريا أبداً. ابنك ما رح يفهم هذا الشيء، بس طبعاً أنا بتمنى إنك تفهمي هذا الكلام بطريقتك أنت. ولو سمحتي حطي حد لكل شيء. تفضلي روحي. يا كانتا، أكيد شوري عنده صفات سيئة ويمكن ما بيستاهل إنه تسامحيه. شوريا كان غرقان بشغله وكل الوقت مو فاضي. فكرت إنه بحياته ما رح يحب حدا، بس اليوم مع إنه هو منصاب بجروح كبيرة كتير وخطيرة ما كان عم بيفكر غير بمهك. أكيد أنا اقتنعت إنه ابني المدلل شوريا أخيراً وقع بالحب، طبعاً لأنه مهك ساعدته ليفهم معنى الحب. برأيك مو حلو هذا الشيء؟ بعد ما قضى وقت معكم فهم معنى شو الحب الحقيقي. بس هلأ انتو بلشتوا تكرهوه. ناوية تنتقمي منه، وبسبب اللي تعلموا منك ومن عيلتك. مع انه تعبان كان كل همه انه يوفي بالوعد اللي عطاه لمهك وما فكر بغير هذا الشيء ابدا. شو رأيك؟ كانت أنت مفكرة إنه أنا مبسوطة لأني عم ضل رايحة جاية لهون؟ وأنت مبارح استأجرتي كم ولد لحتى يضربوا ابني شوريا. أنا بحياتي ما رح أنسى هالشي. ولو انصاب شوريا بجروح أخطر من هيك، أنت ما عندك فكرة أنا شو كنت عملت فيكم كلكم. أنا أمه، يمكن ما أكون أمه الحقيقية، بس أنا اللي ربيته تماماً مثل ما ربيتي مهك.
طبعا فكرت إنه لهذا السبب أنت رح تقدري تفهمي مشاعري. وإجيت مع إنه شوريا حرارته مرتفعة كتير، بس كرمال حقق له هاي الأمنية. مع الأسف يا كانتا، أنت فيك تشوفي صفاته السيئة، بس ما عم تقدري تشوفي قديش بحبها لمهك. لو سمحتي اسمعيني شو بدي أقول كانتا. بطلب منك وكلني أمل ما تخجليني. أنا بترجاكي لا توقفي بطريق حبهم. شوريا ومهك معه لازم يجتمعوا. رجاء روحي من هون. أنا بعرف إنه شوريا وعد مهك ووعدكم كلكم، وهو أكيد رح يعمل المراسم الخاصة بحفلة الحنة اليوم. أنا رايحة هلأ، بس أنا بعرف ابني كتير منيح، ومن الأحسن ترجعي تفكري بقرارك، لأنه إذا حالته منيحة أو سيئة هو رح يجي على بيتك ورح يوفي بوعده لمهك ويعمل كل المراسم. مع السلامة. وبسبب اللي تعلموا منك ومن عيلتك، مع إنه تعبان كان كل همه إنه يوفي بالوعد اللي عطاه لمهك، وما فكر بغير هذا الشيء أبداً. شو رأيك؟ وإجيت مع إنه شوريا حرارته مرتفعة كتير، بس كرمال حقق له هاي الأمنية. اختي انتي مانك معقولة، مع انك خايفة على صحته كتير بس ما بتتصلي، صح؟ سخيفة. استني رح اتصل فيه. لا تتصلي فيه، أنا ما رح أحكي معه. عن جد؟ لازم تحكي معه. نهال، بس نهال أعطيني التليفون. لا تدقي له، أنا ما بدي أحكي معه، هاتيه. الو. أهلين، كيفك بنت حماي الغالية؟ صهري، أنا كتير منيحة وعم أحكي لخبرك. ما هيك من لما عرفت إنك مو منيح هي قلقت كتير عليك، وكتير كتير كمان، وهي ما بتعرف شو بدها تعمل أبداً. لك لا، ورايحة جاية بالغرفة. خدي أختي احكي معه. ما بدي أحكي. احكي معه. قولي لي هلا انتوا الاثنين عم بتحاولوا تثبتوا انه مين فيكم بيكون اعند من الثاني؟ يلا لشوف. خدي احكي يلا. مرحبا مهك، انتي سامعتيني؟
मिला हूँ अब जो तुमसे दिल को मेरे कसम से सुकून मिला सुकून मिला